10 جنيه ب 10 11 يا بلبل بيه يا بلبل بيه بكام؟ يا بلبل بيه يا بلبل بيه بكام؟ بكام؟ وصل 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 15 17 18 19 19 20 حسن يوسف بكام؟ بكام؟ ب 12 جنيه حسن يوسف بكام؟ ابن حلال بكام؟ ابن حلال بكام؟ بكام؟ ب 10 ب 11 ب 12 ب 13 ب 14 ب 15 16 16 ب 17 ب 18 19 جنيه يا حاج بكام؟ ب 10 جنيه ب 10 ب 10 جنيه لسه بدري ب 10 ب 11 ب 12 لسه بدري 13 ب 14 16 ونص 17 16 ونص الله يسهل السني لسه بدري يا وحش اهي يا وحش اهي يا وحش 20 جنيه 20 واحد 21 الله يسهل بكام؟ اهو بكام؟ اهو يا ب 10 جنيه ب 11 ب 12 ب 13 14 يا بول يا بول ب 12 جنيه ب 13 ب 13 14 ونص بكام؟ حلويات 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 ب 10 جنيه ب 11 ب 12 ب 14 15 جنيه عبد الرحمن خش يا وحش احب الوحش ما بيني بكام؟ بكام؟ ب 10 جنيه ب 10 ب 11 ب 12 ب 13 ب 14 ب 15 جنيه مين؟ خلي الغلابة تاكل خلي الغلابة تاكل يا بلبل بكام؟ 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 ب 10 جنيه ب 11 ب 12 ب 13 ب 14 ب 15 17 جنيه عبد الرحمن اهو 8 جنيه 7 جنيه لسه خلي الغلابه تاكل خلي الغلابه تاكل بكام؟ اهو يا وحش اهو بكام؟ اهو 20 المال الحلال المال الحلال المال الحلال بكام؟ 15 حاول روحك 16 صح؟ معايا 15 حلويات 16 لسه بدري 17 16 جنيه مين؟ 17 جنيه حصل بكام؟ خلي الغلابه تاكل يا حاج بكام؟ ابن حلال بكام؟ بكام؟ ب 15 بيع يا وحش 16 بيع يا وحش 17 بيع يا وحش
17 18 لسه بدري يا وحش. 19 خلي الغلابه 20 جنيه خلي الغلابه الحلال 20 جنيه مين؟ اطلع يلا يا وحش. بكام؟ ب 15 ب 16 ب 17 ب 18 ب 19 20 جنيه 20 20 21 احمد صابر مربع واحد 20 و20 و20 22 22 2 3 23 احمد صابر 13 ونص الله يسهله. بالراحه يا حسن بالراحه يا حسن. بكام؟ ب 20 ب 18 ب 17 17 جنيه مين؟ ولا ياكل عيش ولا ياكل عيش. بكام؟ هات يا احمد. بكام؟ ياكل عيش. بكام؟ بكام؟ 15 16 17 ب 18 ب 18 20 كيلو الله يسهله. بكام؟ بكام؟ بس يا عم. بكام؟ ب 10 جنيه ب 11 ب 11 12 ب 13 14 ب 15 ب 15 ب 10 جنيه 10 جنيه عبد الرحمن. لا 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 هذه رصاص اربع برضه كده ب 15 ها 15 جنيه نور. بكام؟ 8 جنيه عصام. يا وحش. بكام؟ احب الوحش ما بيريحش. بكام؟ ب 10 جنيه يا وحش. ب 12 ب 13 ب 13 افرض مفيش ورقه ب 10 جنيه ب 10 جنيه ب 10 جنيه ب 10 جنيه ب 10 ب 10 ب 11 ب 12 ب 13 13 جنيه. ابو عزيز الله يسهله. ابو عزيز الله يسهله.